يعني مشاهدينا احنا مستمرين مع حضراتكم، ودكتور منير هينضم لنا دلوقتي، المدير الفني للاتحاد العربي لكرة السلة. بنشكر طبعا السيد نديم بوعريف وبنشكر السيد نديم حكيم. ودكتور منير برحب بحضرتك واقول لحضرتك يعني حضرتك مدير فني طبعا للاتحاد العربي، واقول لحضرتك النهارده مستوى طيب في الدور قبل النهائي، مستوى شايفين بنات بتلعب باسكت في الملعب، في تكتيك من المديرين الفنيين، وفي بنات بتنافس على ارض الملعب. اكيد انه اليوم ادوار نصف نهائيه مع ديربي ما بين المغرب والجزائر، يعني دي اكيد الحماس موجود. المرحله الاولى كانت تجريبيه بالنسبه لكل الفرق، يعني عباره على مباريات اعداديه، ما كانش في اقصاء للفرق المشاركه ما عدا منتخب مصر بالي، منتخب تحت 19 سنه اللي نتمنى له التوفيق في بطوله كاس العالم. فاليوم ديربي والحماس موجود، والمباراه يعني سوف تبوح باسرارها في الفتره الرابعه اظن. ما اقدرش اتكلم قبل اي حاجه قبل الباسكت. تونس فين؟ تونس حد قوي، تونس من اقوى المنتخبات الافريقيه مش العربيه. ليه غايبين عندنا في هذه البطوله؟ والله اظن انه موضوع رزنامه في الالعاب الفرنكوفونيه، في كمان التزامات تبع منتخبات 3 على 3، فالموضوع تبع ايوه تضارب الاجندات هو اللي كان، ولا بالعكس يعني كرة السلة العربية النسائية يعني مصر، تونس، جزائر، اردن، لبنان كمان، هدول الفرق القوية مع المغرب والجزائر، فالسبب هو رزنامة لا اكثر ولا اقل. دكتور منير عايز اتكلم على اداء فني، احنا شايفين بنات بتلعب باسكت في الملعب، دي الميزه اللي موجوده. باسكت بمعنى ان في تكتيك بيتعمل، ان في خطط بتتغير، ان في اساليب في الملعب بتتغير. هو الناس دايما تقول انه في فرق بين كرة السلة النسائية او الرجالية، لكن على مستوى الخططي مفيش، يعني كل واحد ممكن الجانب البدني شوية هو اللي يكون فارق شوية مع بين الرجال والبنات. ممكن اللعب السريع يكون اكتر عند الاولاد، هناك لعب اكثر مركز هاف كورت جيم بالنسبة للسيدات، لكن المستوى صراحة كويس يعني. بشكر حضرتك جدا، وعايز حضرتك تبقى معانا في حوار اكتر ونعرف خطتكم والنواحي الفنيه اللي انتم شغالين جواها، ولكن هنترك الان المشاهدين مع الكوارتر الثالث والرابع. بشكرك جدا وشرفتني. شكرا حضرتك. مشاهدينا الكرام، يعني ده كان دكتور منير المدير الفني للاتحاد العربي لكره السله في عجاله سريعه كده، وهو تونسي الجنسيه، وطبعا زي ما قال غياب تونس بسبب ارتباطه وتضارب الاجندات مع بعض.